بس هتشتغلي مع تيتو بنت اخته. بنت اخته مين؟ تيتو؟ اوكي. وانت شكرا شكرا كتر الف خيرك. انت كده عملت شغلك وزياده كمان، انت مش مضطر بقى ان انت تستحملني خلاص. يعني حاجه في منتهى التعب. بس هو مش كل حاجه متعبه بتبقى حاجه وحشه. في تعب كده بيبقى لذيذ ويستاهل. بكره دي عشانك. شكلك حلو بالنضاره على فكره. شكلك والعياذ بالله يعني شكلك عاقل. يا سلام. وانا بحبك، اوكي؟ بس انا مش عايزه احبك علشان انا متلخبطه ومتبهجله طول الوقت ومش بخلف ومش عايزه حد يعايرني ومش عايزه مشاكل، انا مش عايزه مشاكل فعلا. انا بس انا مش عارف اقول ايه، بس انا عارف اعمل ايه كويس.